فقرة لوب مع دكتورة جوسلين سيسين مباشرة عبر تطبيق زوم. صباح الخير دكتورة سيسين. صباح الخير. صباح الخير. يعطيك العافية. الله يعافيكي. ان شاء دكتورة الله ايه الحمد لله. دكتورة سيسين، اليوم موضوعنا هيك يعني كومن فينا نقول الناس بتعاني منه ودقيق كمان بنفس الوقت، لأنه بعض الناس بيهملوه، هو موضوع السعلة. في كتير ناس مثلا بيسعلوا كل يوم أو بيسعلوا مثلا فترة طويلة وبترجع بتوقف هالسعلة وبيعتبروا هالشي طبيعي. أول شيء خليني أبدأ بسؤال، هل السعلة باستمرار أو إذا بنسعل بطريقة هيك مستمرة هو شيء طبيعي؟ ميرسي ماجي على يعني تضوي على هذا موضوع السعلة، لأنه يعني هذا موضوع كثير الناس بيعتبروه شيء طبيعي إنه الواحد يسعل. تجاوب على سؤالك، السعلة هي منا شيء طبيعي، دايما في سبب وراء السعلة. في كثير أشخاص بيسعلوا بشكل يومي، بيقولوا نحن معودين، يعني نحن هذه السعلة مرافقتنا، وبالتالي ما في لزوم نشوف طبيب كرمالها. هن اوقات دكتوره سيسين، يعني هون ناس قلتي كلمه حقيقيه بسمعها كثير من المحيط حوالينا، انه انا هيك، انا بسعل من زمان، انا بسعل. صح. السعلة هي دايما في وراها سبب، حتى لو كنا بنسعل بشكل يومي. مثلا لأعطي مثلا، المدخن هو شخص مع الوقت بيصير يسعل وبينسب هالسعلة للتدخين، ولكن التدخين بحد ذاته مش هو السبب. هو التدخين أدى إلى مشكلة في الرئة خلت الشخص يسعل، وهالمشكلة لازم تتشخص ولازم تتعالج، لأنه إذا ما شفنا السبب وراء هالسعلة المشكلة رح تتفاقم. مثلا المدخنين بيصير عندهم شيء اسمه البرونشيت المزمن أو الالتهاب بالقصبات الهوائية المزمن، بخليهم يفرزوا بلغم بشكل يومي وبالتالي يسعلوا بشكل يومي. وهيدي المشكله اذا ما تشخصت مع الوقت بتاثر على وظيفه الرئه وبتؤدي الى التهابات متكرره بالجهاز التنفسي، ودخول الشخص الى المستشفى بشكل متكرر، وهبوط الاكسجين مع الوقت. الشغله الثانيه اللي ممكن يعملها التدخين هي الانسداد الرئوي المزمن، يلي كمان بيؤدي الى ضيق التنفس وبيترافق اوقات مع سعله، معظم الاوقات بتكون ناشفه. كمان هيدي الشغله بتاثر على وظيفه الرئه. فهيدي من اكثر الاسباب الشائعه للسعله اليوميه عند الاشخاص المدخنين. طيب الناس يلي ما بيدخنوا دكتوره سيسين وكمان يعني عندهم سعله يوميه ومستمره واوقات بلغم، وبتلاقيهم ناس رياضيين ما بيدخنوا، ما بعمرهم دخنوا، شو اسباب هالنوع من السعله؟ صحيح. هلا اذا بدنا نحكي عن السعله المستمره، دائما الاسباب بتبقى متعدده وبتختلف من شخص لشخص حسب تاريخ المرضي لكل شخص، وحسب تعرضه اليومي بشغله او بحياته اليوميه لنوع من الغبار المعينه، لنوع من بنقول لهم توكسيك داست، يعني بنتنشأ مثلا في اشخاص بيشتغلوا بالحديد، في اشخاص بيشتغلوا بالنجاره، في اشخاص كل هدول البويا اللي بنتنشأها بشكل يومي، هيدي عم بتفوت على الجهاز التنفسي، وممكن عند بعض الاشخاص حسب اكيد الاستعداد الجيني لكل شخص يصير عندهم مشاكل بالرئه تؤدي الى سعال مستمر. مشان هيك ضروري انه المساج اليوم انه ما نهمل السعله، دائما في سبب وراء السعله المستمره. هلا بنرجع بنحكي اذا بدك عن اسباب السعله هيك اللي بتجي من فتره لفتره او بتجي من وقت للثاني بموسم معين، يعني معين. هدوليك اشخاص يعني عندهم كمان اسباب ثانيه. نعم. في اشخاص مثلا عندهم مشاكل قلب. مشاكل القلب اوقات بحد ذاتها، لانه الاشخاص اللي عندهم قصور بالقلب من وقت للتاني بيصير في عندهم نوع من الاحتقان المي بالرئه، وهذا الشيء بيخلي الشخص يسعل، وهي بتكون اول اشاره للشخص انه هو عم يعبي مي بالرئه قبل ما يبلش يصير في ضيق بالتنفس ويورموا اجريه ويهبط الاكسجين. فالاشخاص اللي عندهم مشاكل بالقلب وعندهم قصور بعضله القلب، اذا بلشوا يسعلوا سعله ناشفه، هيدي لازم تكون مؤشر لهم او منبه لهم انه يكون في بدايه مي بالرئه، وبالتالي يتوجهوا لطبيب القلب حتى ينظم الادويه، وخصوصا الادويه المدره للبول، لحتى ما تتفاقم الامور وتعبي الرئه مي وتؤدي الى الاختناق.
نعم. سبب ثاني عند الاشخاص كمان اللي عندهم ضغط، في ادويه ضغط بتعمل كمان نوع من السعله، في نوع من الادويه اللي بتنعطى للاشخاص اللي عندهم ارتفاع مزمن بالضغط بتؤدي الى السعله، بيكونوا عم ياخذوا الادويه لسبب لفتره طويله، ما بتكون عم تعمل لهم اي سعله وفجاه بتبلش السعله. في كثير اشخاص بنقول لهم ممكن يكون دواء الضغط هو السبب، فبينكروا بيقولوا انه انا لي زمان عم باخذ هالدواء، انا اليوم بدي اقول لهم انه هيدا الدواء ممكن يعطي سعله بعد سنه بعد سنتين بوقت معين من العلاج. ما لازم نتناسى هذا الموضوع ولازم ننتبه، والطبيب اكيد رح ينتبه له اذا المريض خبر طبيبه انه عنده سعله، واذا لقى كمان المريض ممكن يلفت النظر على هذا الموضوع. نعم. فإذا دكتورة سيسين في ارتباط بين السعلة وأمراض أخرى، يعني مش بالضرورة أبدا أنه يكون هالسعلة هيك عارض وماشي أو بس من وراء التدخين. في بعض الأمراض مثل ما ذكرتي قد تكون السعلة مؤشر أنه هالشخص يراجع طبيبه لمزيد من المتابعة. دايما لما السعله بيصير لها اكثر من 3 اسابيع انا بقول انه المريض لازم يستشير الطبيب لحتى يعمل الفحوصات اللازمه، يصير في فحص سريري، ننتبه على الادويه اللي عم ياخذها المريض، نعمل الاشعه اللي لازمه لحتى نشخص. لانه مثل ما حكينا كمان المدخنين مش بس بيصير عندهم برونشيت مزمن وبيصير عندهم انسداد رئوي مزمن، ممكن لا سمح الله بما انه التدخين بيؤدي الى امراض خبيثه بالرئه، الامراض الخبيثه بالرئه اوقات بتبلش بسعله مزمنه بتطول، ومن هون ضروره انه كمان يصير في صور مناسبه، يعني الاشعه المناسبه للرئه لحتى ما نمرق حد مرض خبيث وما ننتبه له. نعم. طيب دكتوره سيسين، شو انواع السعله؟ في انواع متعدده، يعني في سعله مثل ما قلتي هلا قبل بشوي بتكون سعله ناشفه او سعله فيها بلغم او حتى لون البلغم، او مثلا في سعله فقط عند الصباح او قبل النوم، يعني بنشوف في انواع كثير للسعله. صح، هي السعله بتنقسم لاسمين، عندنا السعال الجاف او السعله الناشفه والسعال اللي بيجي مع بلغم. اجمالا السعله الناشفه بيجي يعني اذا ما كانت سعله مستمره، اسبابها معروف، يعني الواحد بيكون صار عنده نوع من الانفلونزا، نوع من الفلو، نوع من الالتهاب بالقصبات الهوائيه، في اوقات التهابات بالجيوب الانفيه بتعمل سعله ناشفه، بعض الاحيان بتترافق بنتفه بلغم بالحنجره، بتبقى جايه من الانف، يعني من الجهه الانفيه من الخلف، وبتعمل اريتيشن، نوع من التهيج بالحنجره، وبالتالي بتؤدي الى سعال ناشف من دون ما يترافق مع افرازات بتطلع لبرا من البلغم. الارتجاع الحمضي او الرفلو اللي بنعرفه بالرفلو كمان كثير اوقات بيجي بشكل سعلي، يعني الشخص ما بيعاني من حموضه او بيشعر بالحموضه او بالحرقه، بيشعر بسعله ناشفه لفتره معينه، وبنكتشف بعدين انه عنده نوع من الرفلو بتسبب هالسعال الناشف او السعله الناشفه. السعله الناشفه كمان ممكن تجي مثل ما قلنا، يعني اذا الاشخاص عندهم مرض مزمن بالرئه، مثل الاشخاص مثل ما قلنا اللي بيتعرضوا بشغلهم لغبار معينه بتؤدي الى تهيجات بالرئه وبتؤدي الى سعال ناشف، والربو والحساسيه بشكل خاص ماجي هن كمان بيؤدوا الى سعله ناشفه، وبالتالي مثل ما بيقولوا الاسباب كثيره، مشان هيك المريض ما بيقدر يفرق ولازم يستشير الطبيب لحتى الطبيب حسب فحصه بيقدر يتوجه لسبب معين ويتم التشخيص من خلال فحوصات معينه. نعم. هل صحيح دكتوره سيسين انه السعله المرافقه للبلغم لازم واحد ياخذ لها مضادات حيويه؟ كثير سؤال مهم، هون نرجع على السعله اللي بتجي مع البلغم حسب نوع البلغم، اذا البلغم لونه ترانسبارون او لونه ابيض هذا مش معناتها في التهاب، هون الاسباب بتبقى غير يعني من الا نون انفكشوس، يعني ما لنا بحتاجه ان نعطي مضاد حيوي، ولكن اذا لون البلغم اصفر غامق او اخضر هون اكيد في التهاب بالبلغم، وبالتالي انه لازم نعطي مضادات حيويه، ممكن يكون في التهابات بالقصبات الهوائيه عادي او نمونيا وراء هالبلغم.
sometimes اوقات بيكون في عندنا دم بالبلغم، يعني مش بس بيكون في التهاب بكتيري، اوقات بيكون في عندنا دم بالبلغم، وهون اذا بدك مؤشر لسبب بيكون شوي فيه خطوره اكثر من الالتهاب اكثر من البلغم العادي. لازم هون نفكر انه مريض ممكن يكون مصاب بداء السل او التدرن الرئوي بنقول له، او لا سمح الله في التهاب خبيث بالرئه، او انه بيكون التهاب عادي ولكن الاشخاص بيكونوا عم يتناولوا مسيلات للدم لسبب معين، امراض القلب او امراض الجلطه. مشان هيك الاسباب برجع بقول متشعبه ومختلفه من مريض لمريض، حسب هو شو تاريخه المرضي، والطبيب هو اللي بيقدر يحط التشخيص. نعم. شو فينا نحكي عن السعلة الناتجة عن الحساسية وكيف بنعرفها؟ السعلة الناتجة عن الحساسية إجمالا الأشخاص بيبقى لما بيتعرض لطقس معين، فصل معين، في أشخاص مثلا بالربيع، في أشخاص على أبواب الشتاء بتبلش تصير عندهم سعلة ناشفة، أو إذا تعرضوا لغبار معين أو لروائح برفان معينة، عطور معينة. هدول في أشخاص مثلا بيكونوا بالبيت، يعني سيدات البيوت اللي مثلا بينظفوا بالبيوت، إذا تعرضوا لنوع من الديترجون، هدول كلهم إذا صار من وراهم سعلة ناشفة، هي بيكون وراها نوع من التحسس المعين، وخصوصا إذا كان الشخص معروف إنه عنده تحسس أو معروف عنده ربو. هون بالتالي بنرجع لأدوية الحساسية أو البخاخات يلي هي بتعتمد على البخاخات بتوسع المجاري الهواء. هدول البخاخات لما يوسعوا مجاري الهواء بخف التهيج بمجاري الهواء، وبالتالي بتخف السعلة. مشان هيك كثير مرضى اوقات بيتفاجئوا انه لا عم تعطيني بخاخ، انا عم بسعل سعلة ناشفة. البخاخ اوقات كثير كمان بيساعد بالسعلة الناشفة، خصوصا الاشخاص اللي بيعانوا من الربو. نعم. هل السعلة دكتورة سيسين عند الاطفال هي ذاتها اسبابها وعلاجاتها مثل عند الكبار، او ما لازم الطفل يسعل؟ هلا السعلة عند الأطفال إذا صار في التهابات معينة، معظم الأحيان بتكون السعلة عند الأطفال هي نتيجة التهاب لقطوا فيروس معين، وبالتالي بصير في احتقان بالأنف، وبصير في بلغم بالأنف وبالحنجرة، وبتخليهم يسعلوا بشكل متكرر. هون العلاج بيعتمد على أنه ننظف منطقة الأنف. مشان هيك أنا كثير بقول للأمات أنه وقت اللي بيقربوا الأولاد وبيسعلوا ما نلجأ دغري لأدوية السعلة يلي هي بتزيد السعلة أوقات عند الأولاد. أضبط طريقه انه نخفف الاحتقان بالانف وننظف بالمي والملح. كل ما نظفنا الانف وخففنا الاحتقان بالانف عند الاولاد كل ما خفت السعله. هيدا اذا كان السبب هو نوع من الفيروس او من الفلو لقطوا الاولاد، لانه بنعرف انه الاولاد مجاري الهواء عندهم اصلا صغيره، وبالتالي حيلا التهاب فيروسي بده يؤدي لتضيق بهالقصبات الهوائيه، وبالتالي بتصير في عندنا سعله متكرره. الاسباب الثانيه بتكون عندنا التهاب بكتيري، وبالتالي هون لازم نلجا للمضادات الحيويه. والاولاد اللي عندهم ربو بنلجا للبخار او الماسك، الانهيلرز بالماسك، او الانهيلرز كمان من خلال الماسك عند الاولاد، وبالتالي هيك بنقدر نخفف بعدنا في اولاد كثير بيعملوا رفلو، يعني الاولاد الصغار كمان هذا سبب من الاسباب عند الاولاد بيعمل سعله، وهون بالتالي العلاج بيكون موجه لنعالج هالرفلو، وبالتالي بتخف السعله. هون ما لازم نلجا ابدا لادويه السعله، وخصوصا السيرو، لانه السيرو بيحتوي على قصص فيها اذا بدك نوع يعني بيبقى طعمه حلو، وبالتالي بيزيد الرفلو. مشان هيك لازم يتم التشخيص قبل ما نعطي اي علاج عشوائي للسعله. نعم. باختصار هيك سؤال أخير بجواب مختصر، السعلة ولا مرة لازم تكون طبيعية؟ يعني صحيح. يعني مش طبيعي نسعل، مش طبيعي نسعل. السعلة دايما في وراها سبب. يعني هلا اذا الواحد سعل سعلة يوم يومين وقطعت، اوكي نحن ما عم نحكي عن هالسعلة، بس السعلة اللي بتتكرر لعدة اسابيع هيدي سعلة منا طبيعية. السعلة هي نوع هي منا مرض، هي عارض بخبي وراء اسباب كثيره حسب كل شخص، حسب عمره، حسب تاريخه المرضي، حسب شو بياخذ بيتناول ادويه.
فبالتالي لازم نستشير الطبيب، ولازم يصير في فحوصات معينه حسب كل شخص تنشخص ونعطي العلاج المناسب حسب التشخيص. شكرا دكتوره جوسلين سيسين على هالمعلومات القيمه. بنشوفك الاربعاء الجاي بفقره جديده من لوب.